السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مشاهدي ومشاهدات قناة عالم أم الحلوين. مرحبا بكم من جديد في فيديو جديد. اليوم إن شاء الله غادي نبارطاجي معكم البنات وصفة رائعة جدا، وصفة اللي مجربة وفعالة للكحة ونزلة البرد. خصوصا كيف كتعرفوا البنات هاد الأيام وهاد الموسم، يعني كل شيء تيعاني من نزلة البرد، كل شيء تيعاني من الكحة، من السعال، من بحة الصوت، لا الأطفال ولا الكبار. اليوم جبت لكم وصفة صحراوية مغربية، كانت عطاتها لي واحد الأخت الله يجازيها بالخير. فعلا جربتها أنا، ما بغيتش نبارطاجيها حتى نجربها أنا شخصيا، جربتها ونجحت معايا الحمد لله. الوصفة غادي نديرو فيها 2 معالق ديال الماء دافئ، قد ما درتو الماء غادي ديروا الزيت. المهم دابا انا درت غير 2 معالق، وعندي هنا 2 معالق زيت الزيتون. الوصفه في الاساس البنات هي بزيت نباتيه، ولكن راكم غادي البنات يقول لك ان زيت مهدرجه غير صحيه هذه، انا عوضتها بزيت الزيتون. ولكن في الاصل ان الاخت عطاتها لي بزيت نباتيه، لان ممكن تجربوها بزيت نباتيه غادي تنجح معاكم. هنايا كاين عند واحد الفكره، الا بغيتو تعوضوا شويه مثلا، هذا كيف كتشوفوا هذا كينقولوا ليه المرجان، هذا هو التخت ديال زيت الزيتون اللي تيبقى في القراعي ولا في الخابيه ولا في هذه اللي تيكون فيها الزيت. هذا تقدري تخلطي معاه شويه الزيت نباتيه، ديريها حتى في الطاجين، ديرها مثلا طيبي بها كتنسم بزيت الزيتون. هذه يعني غير كنبغيو نبدلوا بها شويه من زيت الزيتون، راه لا يعلى عليه بطبيعه الحال. هنايا كنبقى هاد 2 عناصر هادو كنبقى نطرب فيهم بمعلقه ولا بفورشات، نبقاو نطربوه حتى يولي عندنا الخليط على شكل السيرو. تيولي السيرو البنات تماما يعني عاقد بحال السيرو اللي تناخدو من الصيدليات بطبيعه الحال. وهذا راه ناجح والمذاق ديالو تيجي زوين، وتعطيوه للوليدات الصغار وحتى ليكم، وبالشفاء لكل مريض يا ربي، لاي واحد يعاني الله يشافيه ويعافيه. المهم كيف كتشوفوا البنات غادي نبقاو نطربوا هكا غير بالمعلقه حتى كيعقد معنا الخليط بهذه الطريقه هذه. ممكن ديروا ديال يومين ولا هكا، ولكن هو حيت ما فيش مكونات وسهل، يعني من كل نهار ديري هكا شويه، غتعطي الوليد المعلقه في الصباح ومعلقه ملي بغى ينعس، وبالشفاء العاجل. هنا غنحاولوا اننا نحلوه بطبيعه الحال بالعسل، ويفضل انه يكون عسل حر البنات. ما كانش عندكم غادي ديروا شي سكر كلاصي ولا عسل عادي، المهم راه الشافي هو الله، ولكن الوصفه راه ناجحه 100%. انا غير هضرت على ان كيفاش تحليوه، كل واحد وعلى القدره اللي عنده. هذا هو الخليط من بعد ما درتو العسل، ولا قدرتوا تشربوه هكاك تشربوه، غير بالنسبه للاطفال تيكون حلو، راه غادي يزعموا انهم يشربوه وغادي يتشافوا ان شاء الله. هنا ندوز بغيت نشارك معكم واحد المكون اللي عجيب البنات، اول مره انا عرفته وجربته ونجح معايا، صالح للبحه الصوتيه. هاد المكون سميتو سكر قنديل. كنت عند واحد السيد اللي تيبيع العطريه والتوابل، كان صوتي مبحوح البنات واحد الدرجه خايبه، اقترح عليا هذا باش ناخذه. هو داير بحال شكل هولز، مذاق ديالو حلو، مذاق ديالو زوين. كتاخدي كل وقيته، كل وقت بغيتي كتاخدي حبه، كتبقاي ديريها في فمك، تتمصيها بحال شي بونبون ولا شنو. صافي والله العظيم البنات من اول تجربه الصوت بدا كيرجع ليا. وملي عجبتني الفكره، اول حاجه كنشكر هذاك السيد الله يجازيه بالخير، وقلت علاش اللي ما نشاركش مع البنات هذا المكون وتنتوما تبارطاجيو مع الاهل والاصدقاء لتعم الفائده، لاني فعلا انا اول مره تنعرف هذا سكر قنديل، والحمد لله جربته ونجح معايا. نتمنى حتى نتوما اللي عنده هكا البحات الصوت يستعملوا له، راه غزال ورخيص، كتاخدي العبار اللي بغيتي، وبالشفاء العاجل للجميع ان شاء الله. نتمنى البنات لا فيديو ديال اليوم يعجبكم وينال الاستحسان ديالكم. الى عجبكم بطبيعه الحال ما تبخلوش لينا بلايك واشتراك وتفعيل الجرس وبارطاج البنات باش تعم الفائده وكل شيء يستافد. والى اللقاء في فيديو اخر، ومع تحيات عالم ام الحلوين. احبكم في الله، والى اللقاء.